شخص يدعي انه كيمتلك قدرات خفيه، ان عنده بركة ربانية من عند الله سبحانه وتعالى، وانه يكشف المستور ويكشف الغيب. الغيب لا يعلمه الا الله سبحانه وتعالى. هذا السيد هذا كيقول انه يتوقع، ماشي يتوقع، انه متاكد من فوز المنتخب المغربي، انه غيدي الكاس. هذه امنية كل مغربي وهذه امنية العالم، اننا نديو الكاس. شكون فينا اللي ما باغيش يدي الكاس؟ ولكن هو عنده اليقين، حنا عندنا اليقين ايضا. باش؟ بالكفاءه ديال المنتخب المغربي، بالكفاءه ديال الاسود الاطلس. ولكن هو عنده اليقين ان قال لك هذا الشيء كيشوفه. خليكم معنا نعرفوا شكون هو جمال. السلام عليكم. السلام عليكم. كي داير جمال؟ بشوية عليك جمال. كيفاش انت عندك حكمه ربانية وعندك شي عطية الله سبحانه وتعالى. كيفاش ليه؟ شنو عطيك الله؟ عطيني هادشي. كتشوف.